إنما تنصرون وترزقون بضعفائكم. لو يعلم المعرضون انتظاري لهم وشوقي إلى ترك معاصيهم لتقطعت أوصالهم من حبي ولماتوا شوقا إليه. إذا تاب العبد توبة نصوحة أنسى الله حافظيه وبقاع الأرض كلها خطاياه وذنوبه. لا تنظر إلى صغر الذنب بل انظر على من اشترأت على الله. الحب في الله أن تحب الله، أن تحب أنبياءه جميعا، رسول الله، أصحابه الكرام جميعا، المساجد، الأعمال الصالحة. يغفر للشهيد كل ذنب إلا الدين. متى أيها العبد لله أفرح بتوبة عبده المؤمن من الضال الواجد. فإذا كان المسلمون مليارين وليست كلمتهم هي العليا، هي مشكلة كبيرة. أنا في عبادات شكلية تؤدى، لا تقدم ولا تؤخر. إذا إنسان خشي الله عز وجل، هذه الخشية كافية أن تمنعه من الذنب. وما في إنسان يذنب وهو في صحوة. بمجرد أن تنعقد مع الله الصلة فأنت أسعد الناس. إن الله أمر عباده تخيرا وناهم تحذيرا وكلف يسيرا ولم يكلف عسيرا. فؤاد غريب املأ قلب من تدعوه إلى الدين بإحسانك ليفتح لك عقله لبيانك. عش ما شئت فإنك ميت، أحبب ما شئت فإنك مفارق، اعمل ما شئت فإنك مجزي به. إن هذه الدنيا دار التواء لا دار استواء، فمن عرفها لم يفرح لرخاء. قد جعلها الله دار بلوى وجعل الآخرة دار عقبة، فيأخذ ليعطي ويبتلي ليجزي. فمن ذا سينجي غريق الحياة.